نهاركم زين وأسعد الأيام، وإن شاء الله يا ربي نهاركم ورد وياسمين و bon week-end الناس الكل. باهي، أنا قمت الصباح نلقى story اللي هبطت والكلمتين اللي قلتهم قلبين الدنيا، ونحب نفسر حاجات للعباد اللي بعثتني message، قالوا شبيك حكيت تو، شبيك تكلمت تو، وقت وينك انت وقت اللي نور شيبة في أزمته. باهي، أول حاجة مانيش باش نقعد نحكي على روحي، خاطر أنا supportيت نور الأخت، راهي الأخت اللي تحب خوها ظالم أو مظلوم، الله غالب أنا كيكا. ثاني حاجة، كيفاش أنا إنسان مأمني على سر ولا نعرف حاجة عليه ونحكي بيه؟ كيفاش أنا إنسان مأمني على سر ولا نعرف حاجة عليه ونحكي بيه؟ هذه مش من عوايد زازا. باش نعاود ايش صار بالضبط. عملنا tournée كبير عام 2019 ما بين ألمانيا وفرنسا وكان ودرنا في كان نحن كملنا الخدمة، طلعنا كل واحد شد ال chambre نتاعو. كيكا حكيت ماضي ساعة متاع الليل، نسمع في العياط والصيح، الدنيا مقلوبة، ونحن نسكنوا في اوتيل في كان، مش معناتها كان يعني في اوتيل راقي برشا، مستحيل باش تكون عركة ولا ناس خايبة ولا. حلينا الباب، كان معايا حسام وقتها، نسمعوا في العياط والصيح جاي من بيت نور. قدمنا شوية لقاو لطفي اللي هو مدير أعمال نور يجري يجري ونحكي بيه. هذه مش من عوايد زازا. باش نعاود ايش صار بالضبط. عملنا tournée كبير عام 2019 ما بين ألمانيا وفرنسا وكان ودرنا في كان نحن كملنا الخدمة، طلعنا كل واحد شد ال chambre نتاعو. كيكا حكيت ماضي ساعة متاع الليل، نسمع في العياط والصيح، الدنيا مقلوبة، ونحن نسكنوا في اوتيل في كان، مش معناتها كان يعني في اوتيل راقي برشا، مستحيل باش تكون عركة ولا ناس خايبة ولا. حلينا الباب، كان معايا حسام وقتها، نسمعوا في العياط والصيح جاي من بيت نور. قدمنا شوية لقاو لطفي اللي هو مدير أعمال نور يجري في العياط والصيح جاي من بيت نور. قدمنا شوية لقاو لطفي اللي هو مدير أعمال نور يجري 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 ويقول الحالة جاتو، وانا نعيط ونصيح نقول شنو هي الحالة، شنو هي، ما فهمتش معناتها حالة جاتو. لكم انا نعيط ونصيح ونقول شنو هي الحالة، شنو هي الحالة جاتو ذيا. نلقاه يجري بالدويات ودخلنا على نور، نلقاو نور حاط يديه هكا زوز في رقبته ونفس مقطوع عليه ويعيط يقول باش نموت، باش يقتلوني، باش نموت، وهو اللي يخنق في روحه. انا عيني دمعت وبديت نبكي وخفت وقلت شبيه هكا، شبيه؟ اول مره نور كيكا، اول مره عبده كيكا. قال لي لطفي الحاله شنو هي، شربوه دواء بالسيف، حلوا له فمه، خاطر فمه يتسكر ما يتحلش، يحلوا له فمه هكا بالسيف، حطوا له الدواء. عين بيك ساعة، ساعة ونص. Entre parenthèses، معنا الكاميرامان نتاع حوار التونسي وقت 360 درجة يغطي في الحفلة، هو معنا في نفس l'hôtel ومعنا في الموقف هذا. حاسيلو قلت لكم شربوا الدواء بالسيف، ولطفي اللي هو مدير اعماله ما حبش يرقد. رجعنا لبيوتنا وقال لي راهو نجم يقوم في كل لحظة وتصير شي كارثة، عادي راهو يحل الشباك ويرمي روحه وتصير فازة. أنا استغربت، قلبي وجع على نور برشا، في باليش بيها هكاك. من غدوة، نحكيكم بالتدقيقة، من غدوة بدنا نفطروا في نص النهار، نور جا مأخر شوية، جاي لبس lunettes عندي كيما تو، لبس كابوت هكا وقعد هكا وحده، ما حب ياكل ما حد شيء. تبصت عليه قلت له نور، ça va انتي تو؟ قال لي الحمد لله. Bon، عاديني النهار هذاك. بعد بجمعة طلعنا لألمانيا، مشينا لبون وهانوفر. نحكي لكم، قلت لكم المتحف كنا معنا تحفة، معنا بوشريط، معنا الدكتور دمع عاسفين، معنا كيف كما قلت لكم اللي يجاوب من حوار تونسي غاتيو في الحدث. كيف كيف انا ونور في نفس l'hôtel. جاي نور، نحن طالعين كنا ندوروا في ال musée ونضحكوا عاملين جو، وهو وين قاعد نور؟ نور قاعد قدام المتحف هكا وحاط كرسي وقاعد. نسأل عليه: نور وين؟ نور وين؟ لقيته هبط له، قلت له: شبيك يا نور قاعد هنا؟ قال لي: راني شارب الدواء، même pas نجم نتحرك. قلت له: شنو هي الدواء؟ قال لي: الدواء زينب راني تعبت منه، فديت منه، راهو الدواء يخلينيش نتكلم، يخلينيش هكا، يخليني هكا مكبوس وقاعد وكا رايض. مشينا عملنا الحفلة في الليل، هو ربي يعطيه القوة كيفاش، خاطر الدواء ياسر يفشل وكل شيء، هو يعطي طاقة كبيرة برشا كي يطلع sur scène. الناس الكل تعرف نور كيفاش. كيف كيف في l'hôtel يجري، نور ما عادش يتنفس، نور يصيح وجريولي يرى في حاجات نحن مش قادرين نراو فيها، يشوف في حاجات مش حنا قادرين نشوفوا فيها. حسيلو روحنا وقعدت من وقتها ديما نور نكلم عقاب الليل، ديما نور نكلم عقاب الليل. نور ما يقعدش وحده في الدار، كان لطفي مش قاعد معاه، كان ناتو مش قاعدة معاه، يجيب صحاب، يجيب أصدقاء، يخاف يقعد وحده في الدار. هذه راهي حالة نور. ممكن اللي صار دم الخلطة باش ما يقعدش وحده في الدار، الله أعلم، mais اللي صار صار. نور راهو حساس برشا، ترى نجم commentaire ولا هكا حاجة فازة يضحك لك وبعديك ندي خيبة سبب باش تقولوش بك حكيت تو. انا ما حكيت كان كي نور تكلم. هذا السر ما نجمش نحكي فيه انا، هذه حالة انسان وانا برشا يعرفوني انا الصندوق اسرار برشا عباد، ما نجمش نتكلم. حتى كي كنت نسكت على نور المحامي ونهار سمعت بيه في الرازي عرفتها الحالة جاتو، خاطر زاد قبلها بعام ولا ب8 شهور نور سامحني شو نقولها، نور هذايا نور هزو ال clinique يقطع ويكسر والدنيا وكل شيء، بات في ال clinique باش عطاوه الدواء ورجع لاباس. نور نقول لك سامحني اللي تكلمت وقلت لك راني باش نقول الحقيقة اللي نعرفها، clinique باش عطاوه الدواء ورجع لاباس. نور نقول لك سامحني اللي تكلمت وقلت لك راني باش نقول الحقيقة اللي نعرفها قدامي قدام ربي ووليداتي هذوك مش فيهم في ربي. نور ما ترجعش كما كنت، نور ما عندك علاش تخاف، panique والدنيا ذي كل اللي صاير لك مش يصير لك اكثر من اللي صار لك، ابتلاء ما عند ربي وخلصت و ça y est، وما تحط شيء في ارجع. نور، نور انت وصلت باش بيت ربي باش ترتاح شوي، تخليش العباد ترجعك بالتوالي، صحتك قبل كل شيء. وكهو هذا توضيح للناس اللي قالت لي شبيك تكلمت توا، شبيك. قلت لكم راني متكلمت كي نور تكلم.